كان غني بس عمره ما ساب أثر، ولما عمل خير عمله عشان الناس تشوفه. طمني يا أمي، مفيش مستعجل. وكان له صاحب فقير بس قلبه مليان خير، كان بيحب الناس من غير مصلحة. الله يرحمه، ده كان بيقف جنب الكل. ولما مات الدنيا كلها مشيت وراه، اللي عرفه واللي معرفهوش الكل كان بيدعيله من قلبه. الموت بيجي في لحظة، بس السيرة الحلوة بتعيش للأبد. الزهو المطلق لحياته كان بيجري وراه مش قدامه، والشمس انغابت فبيحزن، بيخاف من الليل ومن الضلمة، وكأنه حرامي عامل عملة. وما مات محدش زاره ولا حد بيفتكره بدعوة. كان لما عايش ما يحبش غير مصلحته، وما كان بيعمل خير كان بيعمله من أجل الشهرة. كان لما يعمل حاجة لحد لازم يقبض أضعافها. والسما قاسية برغم جمالها، والشمس كرهت مخلوق فبدل ما تنور له النور فبتحرقه من نفس بريئها. في ناس اتربوا مع القسوة، وفي ناس مدمنة تبقى بخيلة ما بيصعبش عليها مخلوق. سبحان الله قلوبهم جحدة ما تهزش لا ساعة أو ليلة. والراجل ده كان ليه صاحب بس فقير، وأما توفى بعده بفترة اتلم عباد الله بالكامل في جنازته، كانت مليانة مخاليق بتعيط فعلا بدموعها. الناس عن سيرته بتحكي حكاوي. كان راجل من قلب حنين، كان يخدم في جميع الخلق من غير ما يقول أو حتى يبين. كان إنسان قوته على قده، كان ياما بينام دون ما بياكل والهبنا عليه مش ولا بد. بس ما كانش في يوم حزمان من الفقر اللي معسكر جنبه، ولا كان بيشكي بقلة حيلته. كان واهب صحته للناس، لو كان واحد زعلان من واحد فيروح للاتنين يصالحهم. لو واحد مزنوق في فلوس فبيديله على قد ما يقدر ويدله على مين هيساعده. كان عنده عزة نفس رهيبة، يساعد الناس لكن ما يحبش حد يساعده. من كتر الخير اللي جناه ومن كتر الإخلاص وياه، أما زار النولة بروحه كل الناس تتصدق عنه، كل الناس يدعيله في العتمة أكتر ما بتدعيله في النور. المال انت تشتري بيه الناس، في الآخرة محدش يفتكرك. والفقر ما بيقللش معارفك ولا بيخلي الناس تتجاهلك. الفقر إن كنت فقير الحب، فقير الإحساس بالغير. إن كانت الناس حباك لفلوس فنقلك في الناس هتقل، إنما لو حبينك أنت فالأرض هترويك بالفل. اتنين ماتوا في الرحلة، الغني ما جالوش حد القبر ولا حد بيقراله الفاتحة، واللي كان على باب الله وكان الفقر مشنكل وبره كل الأرض بتحلف بيه وبتدعيله وتتصدق له. فياريت يا من على الأرض الصلبة حاول من جواك تبقى أبيض، وإن كان فيك عيب فتعالجه عادي جدا، كلنا مرضى. كي لما تموت مش بس الناس دايما تدعيلك، يكفيك سبحانه يكون راضي عنك.